ازيكم عاملين ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير بصحه تمام. لا اعاقه لكل صاحب اراده. وحشتوني جدا. طيب حاجتين خدي بالك، احذري. كل الامهات تحذر من اللي انا اقوله ده دلوقتي. حاجتين اتنين احنا بنعمله من غير ما ناخد بالنا يخلي بنتنا ماشيه معانا جسد من غير روح. قولي لي بسرعه يا رقيه، ايه هما ممكن اكون بعملهم من غير ما ياخد بالي؟ اول حاجه ان انا ما اخدش رايها في حاجه. ان هو انا مثلا اكون ماشيه ما اخدش رايها، اخد اي حد تاني. فلو تحس ان هي البنوته من جوه او الولد من جوه بيحس ان هو ملوش لازمه، اللي هو طب ما هي ما بتاخدش رايي، يبقى انا ايه لازمتي؟ الدليل على كده ان انا مثلا ممكن وانا ماشيه الاقي مثلا، بس في حاجات بتبقى غصب عنهم. بتلاقي مثلا بنت كسرت كوبايه. كل ده ليه؟ بسبب ان هي تلفت الانتباه ليها، علشان لدرجه ان احنا متجاهلينها قوي، او اللي هو مش مدينا حقها، او خلاص بقى. فهتلاقي مثلا كسرت حاجه لفت الانتباه، عملت اي حاجه ملفته. ده حاجه. الحاجه التانيه ان مثلا اوديها في حته هي مش عايزاها. يعني مثلا اخرجها خروجه مش عايزاها، اوديها مثلا في مكان هي مش حباه، اوديها عند خالتها اللي هي مش عايزاها، او مش مفيش كيمياء بينهم، او مفيش يعني مش بيحبوا بعض. تمام. اوديها عند عمتها، اوديها ليه يا جماعه اوديهم الحته اللي هم مش بيحبوها؟ طب ليه انا كبيره على ده؟ بنتي مش بتحب ده، يبقى خلاص. ايه بقى الاعراض او اي احس ان هي كده لا يعني هي مش مبسوطه؟ اولا بتبقى ماشيه مكشره معاكي، ماشيه مش مديه رايها، مش بتتفاعل معاكي، او زي اخواتها مثلا، او يا ماما انا عايزه كذا، او هاتيلي كذا، مش بتتفاعل خالص. مفيش اي رد فعل، نو كومنت. زي ما بيقولوا كده فعلا، نو كومنت. بحبكم قوي، وخدوا بالكم احذروا يكونوا الحاجات دي انتوا بتعملوها. بحبكم قوي، يا رب يكون الفيديو عجبكم. باي باي.